كلياتها يعني شي 200 سيارة وشي 10 باصات مثلا شي 40. لا لا لا، بيطلعوا لهم شي 200 كلهم مع الباصات. الباصات اللي معهم هدول. هجوم الأمن والشبيحة إلى مدينة حمص، طريق طرابلس. اتجاه حمص القديم. 9/6.